لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعزيز سلطانك. اللهم لك الحمد لا باسط لما قبضت ولا قابل لما بسط. اللهم لك الحمد لا هادي لمن اضللت ولا مضل لمن هديت. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد لا مباعد لما قربت ولا مقرب لما بعدت. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. هب لنا ما لا ينقص واغفر لنا ما لا يضر. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. أنت ترحمنا فارحمنا تغنينا بها رحمة من سواك. يا الله يا الله، ربنا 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 لا تأمرنا بعذابك ولا تهلكنا يا رب العالمين، ولا تهلكنا بغضبك ولا تقتلنا بعذابك ولا تهلكنا بغضبك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. نستغفرك ونتوب إليك.